هو كينزل من الطوموبيل وكيديروا ليه بروتوكولات، كيديروا ليه بروتوكولات. نعم. يعني استقبالات بحال شي مسؤول كبير ولا هذا تيقول لكم انا الميساج ديالكم غدا غنبلغوا للديوان الملكي. وكاين اللي قال لهم الميساج ديالكم راه البارح تلاقيت مع الديوان الملكي راه قلتها لهم راه غيحلوا لكم المشاكل ديالكم. واش هاد الديوان الملكي كيحمي هذا السيد؟ حنا بغينا نعرفوا. بغينا الديوان الملكي يخرج ببلاغ يقول لنا بلا راه الناطق الرسمي باسم القصر الملكي والديوان الملكي هو حموده الدالي. ديك الساعه غادي نديروا له وغادي نكحزوا له نمشيو بحالنا. حنا بغينا نعرفوا هذا السيد هذا، هذا النصاب بغينا نعرفوه، نصب على بزاف الناس ومعنا رؤساء الفروع. ها واحد السيد معنا، ها رئيس فرع اخر، ها هو اليوتيوبر الاخ البيضاوي، ها هو خالد راه هو معنا ليه، الحاجه امينه، هذه الحاجه امينه ها هي معنا الناس الحمد لله. فوالا. اذا الكلمه الاخ اليوتيوبر كذلك. اسمع، السلام عليكم خوتي المغاربه وجميع القنوات وجميع الخوت اللي حاضرين معنا. انا كمواطن وعندي واحد القناه وعندي غيره على هذه البلاد هذه اللي في عمري دابا 43 عام، وما عمرني ما شفت في الحياه ديالي في شي واحد اللي في المغرب اللي تخطى جميع البروتوكولات الملكيه. نعم. هذا الانسان هذا اللي تيدوي وتيفتتح مؤتمر باسم صاحب جلاله الملك. نعم. ثاني حاجه، هذا الانسان تنسائل انا اللي تنسائل كمواطن، كيفاش يخرج يخاطبني باسم الملك ديالي. نعم. انا كمواطن في عمري دابا 43 عام، عشت مع الحسن الثاني وعشت مع محمد السادس نصره الله. نعم. ولكن عمرني ما شفت شي حد اللي ناب. نعم. وخاطبنا باسم الملك ديال البلاد من غير هذا السيد. هذا السيد اللي تخطى كاع جميع الخطوط. السيد قلتي ليه وريني التعدو. هذا السيد عنده 23 دعوه قضائيه، فيها 2 انتحال الصفه. نعم. عنده 4 الضرب والجرح، عنده شي 6 النصب والاحتيال، الاخرين كلهم شكايات. واخا المهمه ديالك داخل الجمعيه ديالكم؟ انا المهمه ديالي انا نعم. انا تنقول لك عندي قناه. نعم. انا مواطن. نعم. ما عندي علاقه لا مع جمعيه ولا مع حركه ولا مع شي حد. نعم. انا مواطن حاليا مواطن. نعم. هضرت مع هاد الناس اللي تشوف فيهم هاد اللي عندهم فروع. نعم. يعني ملي شافوا حتى هما داك البروتوكول. نعم. ويعني ما حملوش هذاك البروتوكول ديالو وداك الشيء، ما بغاوش ديك الهضره ديالو، حتى هما انسحبوا منهم. هاد الحاجه منهم الاخ هو نعناع، منهم الاخ ديال السلا هو. نعم. انسحبوا. نعم. ملي انسحبوا خدينا واحد القرار باننا حنا غادي نرفعوا دعوه قضائيه على هذا السيد هذا اللي تخطى جميع الحدود. هذا الانسان باش نزيدك واحد الحاجه، هذا الانسان كانت عنده جمعيه ديال المعاقين اللي تياخذ الدواسه ديال المعاقين، ناس ديال اللي معاقين. نعم. تياخذ دواسه و3 المليون. نعم. تياخذ الدوسي من عند العائله و3 المليون، وتيقول لهم غادي نوصلوا للقصر، وراه خاص هذيك 3 المليون اوبليجي باش تكون، باش ندفعوها باش تخرج لكم الكريمه ديالكم. هادشي صحيح؟ هادشي صحيح. كاينين ناس، كاينين ضحايا على الجد. دابا انا عندي قناه، انت راه ربما انتم عندكم قناه اخباريه، راه ملي تيبدا الخبر راه تيبداو يجيو الضحايا على الجد. عندنا ضحايا. انا ملي تنقول لك عندي كاينه 23 نعم. شكايه من اللي غادي نسالي وغادي نوريها لك في التليفون، نوريها لك 23 شكايه عنده. شكرا اخي. معنا كذلك احد الاخوان غادي يعرفنا على النفس ديالو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم عبد الرحيم درب غلف، رئيس فرع درب غلف بالدار البيضاء. حنا تنتبرؤوا من هذا السيد هذا، الاسم ديالو حموده الدالي، لان هذا حموده الدالي فاتو قانون اللي ولا تيتكلم باسم جلاله الملك، وجلاله الملك كبير عليه بزاف، كبير عليه باش يوصل هو للقضاء ويوصل للقصر الملكي ويقول للناس انا راه دويت مع سيدنا على قبلكم ولا هادي. هادشي حنا ما تنتقبلوش. حنا تنتبرؤوا من هذا الحموده الدالي. انا كرئيس فرع تنتبرأ منه. فلهذا تنطلبوا من الاستاذ انيس اللي تيقول لك انا عطيته شهاده تقديريه ما غتصوروا والو. حنا تنطلبوا من الاستاذ انيس باش ياخذ الحق للمواطنين. وانا كمواطن لست كرئيس فرع ما تنقولش، انا مهما تنقول الشكايه ديالي كمواطن. اذا هذه الشكايه ديالكم اش كطالبوا فيها؟ تنطالبوا فيها على انا تنتبرأ من هذا السيد هذا. نعم. تنتبرأ من هذا حموده الدالي. انا تنتبرأ منه شخصيا. نعم. وهاد التزكيه هذه خيت فيها 2000 درهم، 2000 درهم اللي خد بهاد التزكيه من عندي انا، لا هو ولا الزوجه ديالو، تيدخلونا حتى للدار وتياخذوا لنا الفلوس ديالنا. فلهذا تنطلبوا من انيس الله يجازيك بخير، الا كنتي راجل قح ولد زاكوره وهي خذ لنا حقنا. وشكرا. شكرا لكم. بارك
عرفناش كنخرج انا عرفناش كنخرج انا ندير لك مسيره مليونيه ما بغيتش نرجعك بطل قومي ما بغيتش نرجعك بطل قومي شد في الحبس تلقى السيد بغا يضرك ولا جريت عليه جريت عليا الدار ديالك مغرب هذا وخليني نقول مغرب هذا وخليني نقول اسيدي صاحبي يلا نمشيو نديرو دعوه ديالنا صاحبي اسيدي صاحبي عرفي الملك راه ديال الشعب المغربي كامل راه ما ديالك ما ديالو ما ديال حتى شي واحد الملك للجميع الملك للجميع وكلمة جلالة الملك بعدوا منها راه اللي دار شي مصيبة كيوحلها في الملك راه اللي دار شي كارثة كيقول الملك عباد الله حيدوا من الفساد حيدوا من الاستعمال اسم جلالة الملك حيدوا بعدوا من التعدوا اسم جلالة الملك راه نيشان فوق صدور المغاربة اجا عرفنا راه عارفين الصبح عندي ادله باش عندك ادله الحجاج غادي وضحك علينا هنا في هذه المحكمه ما كانتش هذه المحكمه في 2014 ضحكت على ودادي اختي فيها دخلتي واحد الحبس درتي لي قضيه سلقتي ومشيتي سفحتي بيه الشكايه للمغاربة بالخارج والداخل. إذا تصريحي حول الخروقات التي تمت من طرف السيد الرئيس المركزية، وهو أن أولا تباع التزكية بثمن باهظ، ثالثا تعطى التزكية لمن اهلا الحجه دايره لاباس عليك تعطى التزكية لأي واحد، حتى لو كانت التزكية في مدينة مثلا المكتب الإقليمي للمدينة قائم الذات كيجي كيقلب على واحد كيعطيه التزكية في نفس المدينة. هذا خرق القانون. ملي كتهضر نتايا كتقول كتهضر معاه تقول له اودي اش كدير هذا الشيء اللي كدير راه ماشي هو هذاك، تيدير لك الطرد والتشطيب. الطرد والتشطيب عنده قانون ديالو. القانون اولا ما كاينش هياكل موازيه داخل الجمعيه، ما كاينش المجلس الوطني اللي تشكل من الفروع انه باش هو يدير اجتماع ويقيل او يسحب الثقه من اي فرع. المكتب كاين فيه هو ونسيبته ومرته واخوه، كيقرر وكيصول وكيجول وكيتكلم باسم صاحب الجلاله في كل حاجه غيديرها، كيهضر باسم جلاله الملك. حتى ملي كيجلس في المقاهي انه تيجبد البطائق باسم جلاله الملك كنفرقوا بطاقه الجمعيه. اذا هنا كنوليو في واحد الفتنه كبيره ما بين المغاربه. الجمعيه ديال حركه الشباب الملكي هي جمعيه كينتمي لها 40 مليون نسمه، هي جمعيه المغاربه كاملين، والملك ملكنا كاملين. حنا ماشي عندنا يعني جوج دول، دولة من الرباط لطنجة جمهورية ومن هنا ملكية. حنا كنا ملكيين، كنا كنحبوا سيدنا، كنا عندنا تحت شعار الله الوطن الملك. لما تكلمت معه انايا هضرت انا وياه، انا درت واحد الانترفيو صرحت على واحد الفيديو اللي كان طلقوا واحد الشخص معين، من ثم خرج هويا اش دار الطرد والتشطيب، دار لي التشهير عبر الموقع التواصل الاجتماعي ديالو، شهر بيا بانه طردني نظرا لتسويق الجمعيه لحزب سياسي مع السمسره مع الاعلان عن رئيس فرع. اذا انا كنطالب بالحق ديالي. اين هو الحزب السياسي اللي انا درت له السمسره؟ انا من حقي ننشط مع اي حزب ونتعاطف مع اي حزب، لانني انا ابن المملكه ودائما تحت شعار الله الوطن الملك. شكرا لك. سيدنا محمد النبي الكريم، بادئا ببدء الاسم ديال جلالة الملك فهو نيشان فوق صدور المغاربة. أنا كندوي على بعض الإخوان واللي عندنا منهم ولادنا وحبابنا وخوتنا في الديار المهجر، وديار المهجر راه شيء مقدس عندنا لأن وليداتنا تما وحبابنا تما وكنا كنبقاو مغاربة. وبالتالي أنا كنطعن في هذا السيد في الاسم ديالو هو كشخص. أنا ما كنطعنش في الحركة، أنا كنطعن فيه هو كشخص بأنه تعدى الخطوط الحمراء، ولا كيفتح حمام باسم جلالة الملك، كياخذ عقار باسم جلالة الملك، كيدير طبلة ويجلس باسم جلالة الملك. أنا غنوصل الرسالة ديالكم من دابا سيمانة جلالة الملك. جلالة الملك والارض المغاربه ماشي اللي دار شي زله كيتدرق ورا صاحب الجلاله. صاحب الجلاله متبرئ منهم كما تبرأ الذئب من دم يوسف. هذه اولا. ثانيا احنا مغاربه سواسيه من طنجه للقويره، احنا الثوابت ديالنا والاعراف ديالنا والشعار ديالنا هو صاحب الجلاله. واش هاد المغاربه اللي دار شي فضيحه كيقول يا صاحب الجلاله او نعيط لصاحب الجلاله في التليفون؟ صاحب الجلاله راه ديالنا كاملين. واش هو ملي كيدير الخطاب ديالو السامي كيقول
شعبي العزيز حركه الشباب الملكي او شعبي العزيز فلان او فرتلان او علان، كيقول شعبي العزيز للمغاربه قاطبه من طنجه للقويره، والرعايه ديالو اللي في الخارج حتى هما راهم محطوطين عنده في واحد المرتبه الله اللي كيعلم بها، لان كيحبهم وكيبشرهم وكيزورهم وكيخرجوا افواجا افواجا في الديار المهجر، فرنسا، ايطاليا، هولندا، بلجيكا، كيخرجوا وكيحبوا سيدنا. على بالتالي هذا السيد هذا علاش كيمثل راسو كينصب راسو على 45 مليون مغربي؟ انا لا يمثلني هذا السيد. هذا السيد خرق الاعراف وتعدى الخطوط الحمراء باسم صاحب الجلاله. ومن هذا المنبر انا تنقول لهذا السيد هذا راه صاحب الجلاله راه ماشي ديالو بوحده، ولا ديال الاخر ولا ديال الاخر ولا ديال اي فاسد واي مفسده. صاحب الجلاله ديال المغاربه قاطبه وديال المصلحين وديال صناع القرار اللي كيمشيو بواحد الطريق مستقيم. وصاحب الجلاله راه كيعطي الاوامر ديالو الساميه باش كل من تعدى الخط الاحمر يعاقب طبقا للقانون. انا كنشكر من هذا المنبر السي عبد النبوي اللي كنكون له كل المحبه وكل التقدير، ونهار اللي عينوا صاحب الجلاله باسم ظهير شريف كان لنا الشرف اننا الرجل المناسب في المكان المناسب. سيدي انيس عندنا معاه طريق طويله، ملي كان عندنا في المحمديه كنشهدوا له نهار اللي مشى بكاو عليه الناس، لان القضاء النزيه كيجتمع في سيدي انيس. هذا السيد دار واحد لو كادغ وداير فيه شهاده تقديريه انا اعطيها ليا السيد سيدي انيس. اذا انا نجيب شهاده تقديريه والاخر يجيب شهاده تقديريه والاخر يجيب شهاده تقديريه ويعم الفساد في البلاد. اذا حنا كنحاربوا الفساد، كنحاربوا اللي كيمثلوا راسهم وكيحطوا راسهم براس السده العاليه بالله. احنا ضد اي واحد كيف ما كان نوعه، وزير، قاضي، شرطي. هذا السيد هذا بعدا حمود الدالي، واحيطكم علما انه طعن في العامله ديال الحي الحسني بدون حياء ولا استحياء بكلام سافه وساقط، ضرب في المشاوات، في القياد. بغينا نعرفوا مكانهم الاعراب. اذا كان هو شي حاجه في المغرب وغادي يبدا يصول ويجول، اذا حنا نرجعوا اللور. الا كنا مغاربه سواسيه بحال الضعيف بحال الفقير بحال اللي ما عندوش بحال اللي عنده، كل مظلوم يتخذ له الحق ديالو. حنا مع سيدنا وغنبقاو مع سيدنا وكندافعوا على سيدنا في جميع المحافل الدوليه من طنجه الى القويره وفي جميع الدول الاوروبيه. شكرا وعاش الملك. شكرا بارك الله فيك. مفهومة طاقم الشعب من باب محكمة عين سبع الجيجلية، من حيث واكبنا لكم وضع هذه الشكاية اللي غادي تقدموها بالإخوان ديالنا الحقوقيين والجمعويين إلى السيد وكيل جلالة الملك بنفس المحكمة. والسلام عليكم.